عائلة عندها، ما تعيدي؟ قول السؤال تاني. عائلة عندها 6 بنات، لكل بنت في إلها أخ، قديش عدد أفراد هاي العائلة؟ 14. These nuts. إذا هن 6 بنات عندك الوحدة 6 صاروا 12، وأب وأم. أعطيني الجواب النهائي. 14. Got it. متأكد؟ متأكد. غني لي غنية. جاهزون يا أطفال؟ انت زعلان مني، منك سألان عني، لو تعرف بس اني بعدك رح اموت. 3 بنات وثلاث شباب. أسرة فيها 6 بنات. إيه. لكل بنت أخ، شو عدد أفراد الأسرة؟ 12. يا مجنون! ليه؟ غلط. لك ليش؟ كل أسرة، الأسرة كم واحد كونت؟ 6 بنات، كل بنت لها أخ. تمام. إيه. غلط الإجابة، مو 12. شنو يعني؟ كنا بالهامة ما؟ يا طيرة طيري يا حمامة، وانزيلي بدمر والهامة، أنا على ديني يا مسليني، على ديني العشق حرام والله. هاي صح لسانك. 12. لا، كيف صار، كيف طلعت معك 12؟ هن 6 بنات. ايه. لكل بنت في أخ. لا غلط الإجابة. 7. طالما يعني طالما انت قول السؤال تاني. 14 مع الأم والأب، كمان غلط. يا ليل ويا العين من بعدك عمر ما هوينا. في عيلة عندها 6 بنات، لكل بنت عندها أخ، شو عدد أفراد هاي العيلة؟ في عيلة فيها 6 بنات، عندهم 6 بنات وكل بنت إلها أخ، شو عدد أفراد هاي العيلة؟ كل بنت إلها أخ. هاي بدها صفنة. 6 بنات وكل بنت إلها أخ. شو عدد أفراد العيلة؟ أم وأب 12، 14. أهواك وأتمنى لو أنساك والله ما بعرف، نسيت. Really nigga؟ أهواك وأتمنى لو أنساك، قالت يا ولدي لا تحزن. تمام، شكرا كثير. في عيلة، تمام، عندهم 6 بنات ولكل بنت عندها أخ، شو عدد أفراد هاي العيلة؟ 7، لأنه الأخ نفسه لكل البنات. What the hell يا إخوان؟ جواب نهائي؟ جواب نهائي؟ إيه. متأكد؟ زائد إياه. عيلة. إيه. عائلة عندهم 6 بنات، لكل بنت عندها أخ، كم عدد أفراد العيلة؟ 7. لا حول ولا قوة إلا بالله. متأكد؟ متأكد إنه جواب نهائي؟ إنه الأخ هذا نفسه. طيب قولي لي جواب نهائي. جواب نهائي. غني لي غنية. يا ليلي ويا والله صوتي مو حلو. لا عن جد حلو، تعال. خلص يلا. يا ليلي ويا العين من بعدك عمر ما هوينا. أسرة فيها 6 بنات، لكل بنت أخ، شو عدد أفراد الأسرة؟ 12. 12؟ غلط. 6 بنات لكل بنت إلها أخ. 7. فيها 6 بنات؟ هاي لكل بنت أخ. أخ واحد. شو عدد أفراد الأسرة؟ 7، لأنه هن 6 وعندهم أخ واحد. 12. لا، مع 12 مع الأولاد من دون الأب والأم فبكونوا 14. هو أنت قلت إيه أنت ولا عملت إيه أنت ولا أنت قلت؟ 6 بنات وكل بنت عندها أخ، 6 بنات و6 شباب 12، والأب والأم 14. أسب الدين وأكفر يا جدعان. واثق؟ واثق. متأكد؟ متأكد. عبالك تغير الإجابة؟ لا. طيب براحتك، غني لي معناتها. ترغلي يا ترغلي خلي بضلوع. 7 7 7 7 7 7. لا لا. بدك تغني لي أغنية لأنه الإجابة غلط. حبيبي على الدنيا إذا غبت وحشة، فيا قمرا قل لي متى أنت طالع. 12. ست بنات وكل لكل بنت أخ. أخ. 7. لا. شو لكن؟ ست بنات لكل بنت أخ. تمام. هيك صار 12، ست بنات وست شباب. لا حول ولا قوة إلا بالله. تعال احزر يلا. بنات. ست بنات أسرة. لكل ايه. أسرة فيها ستة بنات لكل بنت أخ. أسرة لا فيها ست بنات لكل بنت أخ. يعني 6 لهم الأخ واحد مثلا، 7. لا، أسرة فيها ست بنات لكل بنت أخ. لا 7 ولا 12، يعني أخ واحد. العمر ملامحه بتتغير. نسيت الغنية كمان. فبسيطة إلا لا نسيت هاي.